السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا جميعكم. Blue Channel UD perfume 100 ml made in France. مال شركة حقي أنا هنا محلات. هذا perfume 100% أوريجينال، ما في دوبليكيت، ما في مني. أنا شغل أكتر من 20 سنة هنا موجود، 20 سنة فوق موجود. 100% أوريجينال UD perfume Blue Channel 100 ml 690 690 ريال سعودي ريال. طبعا هذا عطر رجالي، هذا رجالي ممتاز جدا، حلو واجد. هذا رسمي كلاسيك مناسبات، يقدر أي شيء وقت يستخدم، ما في مشكلة. هذا شتوي صيف ما في مشكلة، أي وقت رسمي. هذا بلو شانل يودي برفيوم. طبعا انتو نعجب حقنا كلام حقنا فيديو، so like and share and subscribe. Okay, thank you very much.